اذا خونا كذلك خونا يوسف يعني عندي واحد المبادرة اللي يديرها هنايا في المحل ديالو. كراكم تشوفوا القطة هذه القطة هذه قطة ولا قط؟ هدايا قط، هدايا في ال angora هكذايا، هذا يعني في la race. ولكن قلت له شحال تبيعوا؟ لا لا خونا يوسف هذو العفايس يمدهم، يعني كاين ناس يجيبوا له ناس تاع خير هكذايا، يجيبوا قطط ولا يجيبوهم له يمدهم له، وكذلك يمدهم يعني ما يعاودش يبيعهم ولا. لهذا هكذايا من دا contactيو خونا يوسف ولا كان surtout البنات، على بالي بلي انتم تحبوا القطط، contactيو يوسف قال كاش قطة ولا اتهلا فينا ولا كاش قط. هاكو تشوفوا ما شاء الله هذه bon او داتها وحده على كل حال، ولكن مرة واحدة اخرى ولا ما نجيبو كذلك ندير لكم فيديو عليها. هذه 18 حبه. هكذا كنت تسمع لكم دينا 18 حبه من هذا النوع، الله يبارك.